اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ يا ريتنا كلنا نصلي على النبي عليه الصلاه والسلام. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، امين يا رب العالمين. النهارده جايلك بفكره ازاي بجنيه واحد بس ونفرحوا بيتنا واولادنا بجنيه واحد بس ونغيره في البيت. هسمي الله وهخش في الفيديو. طبعا الايام دي عايزين برضو زي ما احنا بنستعد رمضان في التجهيزات وكده برضو نفرحوا بيتنا لو باي حاجه بسيطه في الغلاء اللي احنا فيه. فاحنا برضو مش هننسوا ان احنا نجيبوا اي حاجه نفرحوا بيها البيت ويعني ونزينوه كده ونفرحوا اولادنا لو بحاجه بسيطه. طبعا يا جماعه الحاجه مش يعني الحاجه بالبساطه مش بالحاجه الغاليه. طبعا الفيديو ده والله انا كنت هنزله لكم قبل كده، يعني هو فكرته كل ما بيبقى يعني بيبقى فيه مده اطول ففي الفلوس بتزيد بتاعته فبتعرفي تجيبي حاجه اكتر. بس سامحوني بقى جالي دور برد وتعبت شويه وكمان كان عندنا الامتحانات وانتوا طبعا عارفين، فسامحوني بقى يا جماعه. وان شاء الله برضو هنعرفوا ايه حاجه برضو هنفرحوا بيها بيتنا. الفكره في الفيديو النهارده بجنيه واحد بس. طب ازاي بجنيه واحد بس هغير في بيتي او اجيب زينه رمضان؟ بصوا بقى يا حبايبي، انا عايزه منك حصاله، اي حصاله عندك، اي برطمان، اي علبه بغطا عادي تحطيها على سفره، تحطيها على كومودينا، تحطيها على اي حاجه. وعايزاكي تشاركي اولادك وجوزك في الفكره دي. ازاي يعني؟ عايزاكي تيجي تقولي لاولادك كده كل واحد بقى من النهارده هيشيل جنيه عشان نجيبوا زينه رمضان. هم هيفرحوا اصلا بالفكره، يعني كل واحد هيحط جنيه في الحصاله دي. يعني هيحط جنيه وانت هتحطي جنيه واولادك هيحطوا جنيه، انتوا 4 5 افراد او 6. الجنيه ده هيعمل لك احنا فاضل، هيعمل لك مبلغ حلو. يعني احنا فاضل شهرين كده ان شاء الله واسبوع على رمضان. فانا عايزاها زي ما قلت لك ابدا من قبل كده، فمعلش بقى سامحوني، هي جت ظروف غصب عني والله. بس ان شاء الله برضه هنقدر نجيبوا حاجه. انا الفيديو ده كنت عامله السنه اللي فاتت وفكرته والله العظيم حلوه، وما تفتحي الحصاله هتلاقي فلوس يعني فيها. لو انتوا اسره 4 5 افراد 6 هتعرفي تجيبي، حتى لو انتي اسره بسيطه هتجيبي بيها برضو حاجه. اديك الجنيه ده مش هيأثر معاكي في حاجه، هتشيليه وهتجيبيه بعد شهرين كده زي اللي ما يطلعوا في الحصاله هتعملي بيها اي حاجه. ممكن تجيبي، طبعا احنا مش كل مره بنجيبوا زينه رمضان، احنا بيبقى عندنا حاجات وبنكملوا عليها. ممكن نجيبوا فرع نور، نجيبوا فانوس كده بسيط، نجيبوا مفرش رمضان، نجيبوا اي حاجه بسيطه. وطبعا لو انتوا بقول لك 5 6 افراد هيكملوا لك يعني في الشهرين دول هيبقوا مبلغ ان شاء الله. مثلا ممكن تجيبي ستاره كده بسيطه تغيري في بيتك، تجيبي كفر سجاده. مش لازم الحاجه والله تبقى غاليه، حاولي فرحي نفسك بحاجه بسيطه واولادك كده بحاجه بسيطه. الحاجه في البساطه والله يا جماعه مش بغلو الحاجه. ممكن تجيبي مثلا كام طقم كوبايات كده، طقمين او حاجه، بلاستيكتين ولا 3 لرمضان ناقصينك في المطبخ. زي ما قلت لك تجيبي مفرش رمضان، تجيبي تعملي ستاره بسيطه. ممكن تكملي عليهم حاجه وتجيبي كفر انتريه، طبعا بيغير تماما في شكل البيت. ممكن تجيبي اللي هي المفارش بتتحط على الانتريه بتبقى بسيطه وشيك وسعرها مش غالي. اي حاجه بسيطه والله. انت لو يعني غيرتي نظام اوضه وغيرتي الاوضه بتاعتك، عملتي نظام او الانتريه او شلتي سفره او شلتي الانتريه وحطيتي ده مكان ده، بيعمل تغيير في البيت. فانت حاولي نفسك، فرحي نفسك بنفسك، يعني فرحي نفسك بحاجات تقدري عليها بسيطه. مش لازم تبقى الحاجه غاليه قوي عشان تفرحي نفسك، لا والله مفيش احسن من البساطه. فالحاجه بتبقى الايام دي غاليه، فاحنا عايزين نفرحوا نفسنا في اللي نقدروا عليه. الجنيه ده ممكن لو انتوا 4 5 افراد هيعمل لك مبلغ مش كتير قوي، بس هتقدري ان انت ممكن تعملي بيه حاجه، يعني تجيبي بيه اي حاجه زي ما قلت لك. تجيبي ستاره، تجيبي كفر، كملي تجيبي كفر انتريه، تجيبي مفرش رمضان، تجيبي طقمين كوبايات، تعملي اي حاجه ناقصك حاجه بسيطه فرحي نفسك بيها. طبعا انا نزلت الفيديو ده لان انا اتاخرت عليه، فانا نزلت ليه النهارده. واستنوني بقى في تجهيزات رمضان، احنا قلنا هنجهزه في كل حاجه حتى الزينه ما ننساهاش. انا كده خلصت فيديو النهارده. لو عجبك الفيديو ما تنسينيش باللايك، لو انت جديده تنوريني وتشتركي في القناه وتدوسي على كلمه الكل عشان كل ما انزل فيديو تشوفيه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.